يا ذا القلب لا تحزن، فذاك الحب انفكشن، فلن تجدي عقاقير ولن تشفيك انجكشن. فكم من عاقل فطنة مضى بالحب دايركشن، ستنكره وتنساه ولن يبقى له منشن. فلا تنظم له شعرا ولا تكتب له سكشن، ولا يحزنك من باعك فقد أخطأت سيلكشن. ولا تبدي له أسفا ولا تبدي له أكشن، فإن الحب منزلة لبعض الناس إكسبشن. فبعض الناس إن هجروا فلا حزن ولا تنشن، وبعض الناس إن هجروا يظل ويبقى كونكشن. فوصل الروح إقبال وما أحلاه رياكشن.